بخجل من حالي على اللي عملته فيك لما أشوفك علقان بهالمشاكل كلها بسببي. سارة أنت ما بتوافقي على كلامي ولا حتى بتخليني أعترف لك بحبي. كنتي معه معناتها؟ هو بيوثق فيني، مو مثلك أنت. إذا هيك ضلي معه وما عاد في داعي ترجعي. ما بنكر إنك كنت منيح معنا، وحتى أبي كان مخلص لا معك. تحكي عن الإخلاص ولا حرف، أساساً طلعت بالأخير مثلك مثل أبوك. وشو بدنا نعمل بهالمصيبة؟ رح أتصرف، آخرتها لازم أربح. اسمع، بدي تعدل كل هاي الوثائق وتحذف اسم سارة. روح رجعها على بيتها، هذا بيتي أنا، هي ممنوع تعيش معي بهالبيت. अखियां।